ان الكربراتير ده هو لو انت فكيته وغسلته وبعد كده جيت ركبته على المكنه وركبت البنزين، فهتبص هتلاقي الكربراتير بخور بنزين من الفايز رغم ان انت لسه غاسله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا بيكم في فيديو جديد من قناه ميكانيكانو. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن كربراتير الموتوسيكل البنيلي ال150 الفي ال ار والفي ال اكس، او بصفه عامه الكربراتير اللي هو بالشكل ده بتاع الموتوسيكلات البنيلي. هنتعرف على طريقه شغله وطريقه تركيبه، وهنتعرف ازاي نفكه وننضفه بكل سهولة. بس قبل ما نبدأ يا ريت تنزل تشترك في القناة وتفعل الجرس على الكل ولايك للفيديو عشان توصلك كل الفيديوهات الجديدة. طبعا هنا الكربراتير اللي معانا ده كربراتير موتوسيكل بنيلي 150 في ال اكس، والكربراتير ده بيكون راكب على الفي ال ار ال 150 برضو اللي شغالة على كتينة. الكربراتير ده من نظام تاني وطريقة تاني في شغله بتختلف تماما عن كربراتير الموتوسيكل الصيني. هنشرحه بالتفصيل مع بعض. وأول حاجة هنبدأ بيها الأجزاء الخارجية. عندنا هنا دي الفتحة بتاعة دخول البنزين، على العكس من الكربراتير الصيني بتبقى فوق. وعندنا هنا مسمار الصلنسية اللي من خلاله بنعلي ونوطي المكنة. وعندنا هنا المسمار بتاع الهواء اللي من خلاله بنظبط الهواء بتاع المكنة أثناء ما بتكون واقفة على الصلنسية. وعندنا هنا الشفاط بتاعه على العكس من الكربراتير بتاع الموتوسيكل الصيني، بيبقى هنا بالشكل ده عبارة عن قطعة نحاس بيبقى فيها بنز صغير من جوه، بس هنا البن الشفاط ده مكسور من جوه. تمام. نيجي بقى للتكوين بتاع الكربراتير نفسه. عندنا أول حاجة هنا البستم بتاع الكربراتير ده هو يختلف تماما عن بستم الموتوسيكل الصيني. الموتوسيكل الصيني البستم بتاعه بيشتغل عن طريق شد السلك بتاع البنزين، يعني بتزود بنزين فبيشد البستم لفوق وبالتالي المكنة بتشتغل معاك. هنا على العكس خالص، هنا البستم بتاع الكربراتير ده بيشتغل عن طريق ضغط الهواء. يعني كل ما ترفع الشفاط ده هو من خلال سلك البنزين بيبقى راكب هنا، بيبتدي يفتح الباب بتاع الهواء، فبالتالي بيرفع معانا البستم لفوق. هنفكه هنا مع بعض اهو، في مسمارين صليبة بيتفك منهم بالطريقة دي اهو. بالوضع ده هنلاقي الغطا ده تمام، وهنلاقي السوستة دي راكبة في البستم بالطريقة دي، وهنلاقي هنا القطعة الجلد دي، هي القطعة الجلد دي من داخلها راكب البستم. يعني احنا لو فكناها كده اهو هنبص نلاقي البستم راكب فيها. والقطعة الجلد دي عبارة عن يعني زي بالونة كده، كل ما الهواء بينزل من هنا بالتالي بيرفع معانا البستم لفوق، على العكس تماما من كربراتير الموتوسيكل الصيني. الهواء بيدخل للجزء ده هو للبستم من خلال فتحتين هنا اهو. هنا في 4 فتحات، كربراتير الموتوسيكل الصيني مفيهوش الا فتحتين بس، هنا 4. الفتحتين دول هنا بيوصلوا الهواء للداخل من جوه هنا اهو متصلين بهنا. فأثناء شفط المكنة الهواء بيدخل الهواء هنا، فبالتالي بيرفع البستم معانا لفوق بدون أي تدخل. هو بيظبط نسبة الهواء ونسبة البنزين مع بعض من خلال ايه؟ كل ما انت تزود بنزين او ترفع الشفاط كده بتدخل نسبة هواء فبترفع معانا البستم لفوق. طبعا البستم ده برضو ليه ظابطة، ما بيركبش كده وخلاص. هنبص نلاقي هنا في حتة بيضاوي فيه، القطعة دي بتركب ناحية الشفاط، تركب ناحية باب الهواء اللي هو هنا، يعني بتنزل كده بالشكل ده هو تمام، وبتظبطها على الباب بتاع الهواء هنا. الجلدة دي لو فيها اي قطع او الجلدة دي مقطوعة او واخدة هواء بالتالي البستم مش هيشتغل معانا. يعني لو معاك المكنة بتزود لها بنزين ومش بترضى تعلى، فبالتالي بيكون هنا في سبب ان الجلدة دي مقطوعة او الفتحات دي مسدودة، فبالتالي البستم مش هيشتغل. طبعا بتبقى فوق البستم السوستة الرهيفة دي، السوستة دي ما ينفعش تغيرها وتركب لها سوستة ناشفة او سوستة جامدة، برضو البستم مش هيشتغل معاك لان ده شغال بضغط الهواء زي ما احنا قلنا، فلازم تكون السوستة الرهيفة دي بتاعته. وهنا برضو البستم فيه الإبرة بتاعته زي بتاع الكربراتير الموتوسيكل الصيني
بالظبط ابرة والبستم، بس هنا بيشتغل بالهواء وهناك بيشتغل عن طريق ايه السلك. دي اول حاجة، ده اول حاجة البستم. بعد كده نيجي نبص هنا، هنلاقي هنا معانا الشفاط، والشفاط على العكس تماما من الموتوسيكل الصيني. شفاط الموتوسيكل الصيني بيبقى هنا في باب الهواء، بتفتح وبتقفل. لا، هنا الشفاط بيبقى عبارة عن فتحات متصلة ببعضيها. بتبدأ من الفتحات دي، يعني الهواء اللي بيدخل هنا بيعدي من الفتحة دي اهي، وبينزل هنا في الماسورة دي لتحت. هنفك دلوقتي مع بعض ونشوفها بالظبط. هنيجي بقى نفك الكوباية دي كده، ليها مسمارين صليبة بالوضع ده. هنا عندنا الكوباية زي كوباية الكربيراتير الصيني برضو بالظبط، لو فيها أي روايش ولا أي أتربة هنا بتنضفها. وهنا في جلدة لابد إن هي تكون راكبة وليها تركيب معين، ما ينفعش تخلفها، فتاخد بالك منها. ودي طبعا الماسورة بتاعة الفايز، ساعة ما البنزين بالعومة بتعلق وتفضل المكنة تنزل بنزين، البنزين بينزل من ايه، من الماسورة دي بتاعة الفايز. وطبعا دي ما فيش فيها أي تحكم، ملهاش مسمار بيقفلها ويفتحها زي ما قلنا قبل كده. هنا برضه هنيجي نبص، هنلاقي الكربيراتير فيه 3 بكات مش 2. في الموتوسيكل الصيني الكربيراتير مفيهوش إلا بكين بس. وهنا عندنا العوامة هنا بتبقى راكبة، ليها بستم برضو زي بتاع الموتوسيكل الصيني، والبنز اللي ماسكها. بس البنز هنا بيتفك من خلال المسمار ده هو. يعني انت لو عايز تطلع العوامة دي، بتهوي على المسمار ده سنة كده اهو وبتبدأ ترفعها بالطريقة دي كده. كده طلعت معانا العوامة اهي بالشكل ده. تمام، دي العوامة بتاعت الكربيراتير. وبعد كده معانا البنز اللي ماسك العوامة، ومعانا البستم اللي هو بيقفل ويفتح البنزين من خلال العوامة. بعد كده نيجي نبص هنا، عندنا ده البك بتاع البنزين، نفس اللي في الموتوسيكل الصيني بالظبط. هنفكه كده بمفك صليبة بالبنسة. بس هنا ناخد بالنا من حاجة في البك ده، هو ان البك ده راكب على جلد على العكس من البك بتاع الموتوسيكل الصيني. يعني هنا في جلدة هنا لابد ان هي تكون راكبة، عشان خاطر مفيش اي بنزين ينزل من خلال البك، ينزل من الفونيا بس البنزين. الجلدة دي لازم تكون راكبة، تاخد بالك منها. وعندنا بك الهوا هنا، ده بيكون موجود في كربيراتير الموتوسيكل الصيني جنب البك ده هو مكان ده. لا، هنا ده البك موجود هنا من جوه في الفتحة دي كده، المفتاح بمفك عادي كده، وهتبدأ ايه تفكه عادي مفيش أي مشاكل اهو. ده البك بتاع الهوا اللي في الكربيراتير، هو صغير بالوضع ده هو، غير بتاع الموتوسيكل الصيني خالص. عندنا هنا برضو الفتحتين دول فيهم فتحة متصلة ببك الهوا دي اهو، ادي الماسورة بتاعتها اللي هي من الناحية دي، والفتحة التانية متصلة بالبك بتاع البنزين. طبعا قلنا احنا فايدة الفتحات دي ان الفتحة دي بتضخ هواء اثناء ما المكنة بتشفط هواء، بيحصل ضغط هواء هنا في الفتحة دي، فبالتالي بتضخ هواء لجوه الكوباية بتاعة الكربيراتير، وبتساعد بتدفع البنزين ان هو يطلع من الفونيا دي. والفتحة دي برضو بتضخ هواء للفونيا دي، بحيث ان البنزين هو طالع من هنا يتقابل بنسبة هواء، فبيطلع على هيئة رذاذ. عندنا برضو هنا جوه في فتحة اهي، دي فتحة التهوية اللي احنا قلنا عليها، برضو موجودة في الموتوسيكل كربيراتير الموتوسيكل الصيني. الفتحة دي متصلة بالبك ده هو، ودي بتهوي أو بتخرج الهواء الزايد من الكوباية بتاعة الكربيراتير. البك ده هو ده عبارة عن ماسورة مش بك. طبعا البك ده متصل بمسمار الشفاط ومسمار ضبط الهواء. يعني احنا لو بصينا هنبص نلاقي الماسورة ماشية كده اهو، تمام، وجزء منها طالع هنا عند مسمار الهواء، وده اللي من خلاله بنظبط الهواء. والجزء التاني ماشي كده وطالع على الشفاط بتاع الكربيراتير. والشفاط ده برضو ليه فتحة تاني هنا جوه اهي، بتضخ الهواء أثناء ما انت بتكون رافع
الشفاط، لان المكنة مينفعش تشتغل من غير هوا. اثناء ما بتكون رافع الشفاط المكنة بتنزل هوا من الفتحة دي. طبعا ده بيكون مقفول، فالهوا بينزل مع البنزين من الناحية دي، وبينزل برضو هنا للبنزين من خلال الماسورة دي اللي احنا قلنا عليها. تمام. والفتحة دي برضو متصلة زي ما احنا قلنا بالمسمار بتاع الهوا ده، هو هنا اهو ماشية كده، ومتصلة برضو ايه بمسمار الشفاط من الداخل هنا. وهنا بيركب السلك بتاع البنزين او الواير بتاع البنزين اللي انت من خلاله بتزود البنزين. طبعا طريقة فكه سهلة اهي زي ما احنا فكناه قدام حضراتكم. تمام. وهنا في الماسورة دي ما تفكهاش. تمام. دي الماسورة بتتسحب سحب بس، في ملهاش لازمة معاك انك انت تفكها. فانت لو حبيت تنظفه او تعمل فيه اي حاجة، لو في اي تقطيعة بتفكه زي ما احنا فكناه كده مع بعض، وبتبدأ تنظف البكات دي، وبتنظف الفواني كويس، وتنظف الكربوراتير لو في اي رايش هنا، وبتبدأ تقفله تاني بكل سهولة، مفيهوش اي صعوبة ولا حاجة. البستم برضو بتيجي على القطعة دي هنا اهي، شايف البيضاء اللي في البستم ده، بتخليها ناحية الباب بتاع الهواء بالطريقة دي كده. تمام. وبتنزلها. طبعا هنا في زيادات في الجلدة اهو، الزيادات دي ليها مكان بتركب فيه، ما بتركبش وخلاص. انت بتنزل الزيادة دي كده هنا، تظبطها قصاد الفتحات بتاعتها، وبتبدأ تركب الاستك، تنزل الاستك في المكان بتاعه كده بالشكل ده، بالطريقة دي كده. بالوضع ده كده نزل معانا الاستك. وبعد كده بتبدأ تجيب تركب السوسة، طبعا لو ما مش راكبة تركبها مكانها، وبتبدأ تجيب الغطا ده وتنزله بالطريقة دي. ناخد بالنا ان لو في اي قطع ولا في حاجة في الجلدة دي، البستم مش هيشتغل معانا، يعني المكنة مش هترضى تزود بنزين. وبعد كده بتنزلهم وبتربط المسمارين بتوعهم بالطريقة دي كده. الكربوراتير سهل، مفهوش اي حاجة صعبة، اي حد ممكن يفك ونظفه، مفهوش اي صعوبة. وبتيجي هنا من تحت بتركب البك الكبير بتاع البنزين بالطريقة دي كده، وبتربطه. تمام. وتركب البك الصغير بتاع الهواء هنا، وبالمفك تجرط عليه وتربطه مكانه. بعد من الكلام ده، بعد ما تطفو طبعا، وتتأكد ان كل الفتحات دول الفواني سالكة، مفيش فيها حاجة مسدودة. وبعد كده بتمسك البستم بتاع العوامة، وبتيجي على العوامة وتروح منزله كده من خلال المشبغية بتاعته دي. تمام. وبرضه ناخد بالنا ان البستم ده فيه قطعة تانية من جوه بتنزل وبتطلع اهي، لازم برضه تكون شغالة عشان الكربوراتير ما يجيبش معانا بنزين من الفايز، وتكون في نظيف مكانها، مفيش اي حاجة اوساخ تحتيها. وتبدأ تركبها بالوضع ده كده، تنزلها هنا مكانها. تمام. وتروح ماسكها منزلها هنا بالوضع ده، وتبدأ تركب البنز بتاعها كده اهو، كده اهي ركبت اهي مكانها. وبعد ما تركبها مكانها هتربط على المسمار ده بحيث ان هو يمسك البنز ما يطلعش. وبعد ما تربط على المسمار ده هو، هتجيب الكوباية بتاعتك وتركبها بالوضع ده هو، وتربط المسمارين بتوعها اهو بالطريقة دي كده. فالكربوراتير سهل جدا في صيانته، مفهوش اي مشاكل. طبعا طريقة شغله بيشتغل من خلال الهواء، كل ما انت تزود بنزين بتفتح الشفاط ده هو. تمام. فبتبدأ المكنة تسحب هواء جامد، مع ضغط الهواء هنا الهواء بيدخل للجلدة اللي هنا اللي هي زي عبارة عن نفاخة، فبيرفع البستم معاك لفوق بنسبة معينة، بنسبة هواء معينة. برضو ناخد بالنا من حاجة، ان الكربوراتير ده هو لو انت فكيته وغسلته، وبعد كده جيت ركبته على المكنة وركبت البنزين، فهتبص هتلاقي الكربوراتير بيخور بنزين من الفايز رغم ان انت لسه غاسله. في الحالة دي ما تفكهوش تاني، انت بس هتدي كام خبطة على خبطتين بساط كده على الكوباية دي، هتلاقيه منع معاك من غير ما انت تفكه تاني
ولا تنظف فيه حاجة ولا يكون في حاجة راكبة فيه غلط. هو ده طبيعة فيه، يعني من خلال شغلي فيه في العيب ده. هو مجرد ما انت بتفكه وتركبه تاني بتلاقي الكربيراتير بدأ ينزل بنزين من الفايز، خبطتين هنا على الكوباية بتلاقيه منع ومفيش فيه أي مشاكل. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو النهاردة معاكم، يا رب يكون عجبكم واستفدتوا منه. ولو في أي استفسار اتركونا في التعليقات وإن شاء الله هنرد عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.